هاي 9:30، سما ساعة ونص شريت زوج تيكيات. شغل حنا نستناو في النهائي نهار الجمعة، واليوم كاين نهائي اللي يدي تيكيات بصحته. ان شاء الله نهضروا هذا العرس الكروي، وان شاء الله حنا نتمناو ال CRB الي شباب زوج ومولوديه على الاوراق نربحوهم، وشنو ال terrain هو الصح، وان شاء الله فيها خير. تاع 5 شير جبت زوج تيكيات هكذايا، ونهار الجمعة نتلاقاو في الملعب تاع هذا. ونهار كما نقولوا نوجه نداء الانصار تاع شباب بلوزداد ومولوديه الجزائر، ما يخفى لكمش يوم الجمعة نهار مبارك وتاع يصادف مع يوم عيد الاستقلال، لازم تمدوا نظره حسنه للعالم على الجمهور الجزائري، الجمهور الرياضي. من 5 تاع الصباح وحنا هنا في la chaîne، شوية صعيبة la chaîne راك تعرف، وان شاء الله 9 في بيلكور ويروحوا بزويجه ان شاء الله. تم انطلاق عملية بيع التذاكر على مستوى ملعب 20 اوت. فيما يخص المناصرين تاع شباب بلوزداد، كان مخطط امني استباقي تم وضعه من طرف مصالح الامن الجزائر، يهدف بالدرجة الاولى لتنظيم عملية بيع التذاكر وتنظيم المناصرين باش ما يكونش هناك تدافع وتجاوزات نحن على غنى منها، بالاضافة الى توجيه سائقي المركبات الى ركن مركباتهم في الاماكن المخصصة لذلك تفاديا للعرقله المرورية.